فاول حاجه بنقول هنحكي القصه زي ما يكون واحده ست يعني في مراحل مختلفه من حياتها، انها ربنا كرمها واتجوزت. ده كلام ما بيحصلش كتير الايام دي خلاص، انما لو حصل ان واحده اتجوزت تمام، ولو حصل كمان انها عايزه تخلف خلاص، واتاخرت شويتين في الخلفه، فيبتدي تروح بقى تلف على الدكاتره. طبعا اتاخرت دي بيتراوح ما بين انها ما حملتش بعد شهر من الجواز الى 6 اشهر بالكثير، لانه طبعا انتوا عارفين بقى الضغوط الخارجيه زي ما امريكا بتضغط علينا كده من حماتها بقى واخت جوزها وبتاع، بقى الدوره جات لك تاني، الله هو ما فيش حاجه ما تشوفي، طب انت ساكته على نفسك ليه وبتاع، وبعدين يبتدي يقولوا لجوزها بقى لا سيبك منها واحنا نجوزك ستها وحاجات زي كده. فتبتدي هي من تاني شهر على طول لو جات لها الدوره هي ما بتستناش، مامتها بتروح سحباها ورايحه بيها على دكتور النساء. لو دكتور النساء يعني ذكائه محدود شويه زي حالاتي كده، يقول لها انت مستعجله ليه؟ ده احنا بنستنى على الاقل سنه قبل ما نقلق على موضوع الجواز. تقوم طالعه من 3 متشكرين كتر خيرك انت ابن حلال، وتروح رايحه ايه؟ للدكتوره عاده اللي جنبه يعني. تقوم طبعا انت يا نهار اسود ساكته على نفسك، ده نشوف ده تاخير حمل، تروح مدياها ايه؟ ادويه كلوميد وبارلوديل زي ما انتم كلكم عارفين طبعا. مفيش فايده، تفضل كده شهر 2 6 اشهر، تروح لاقي الدكتور بقى بيفهم شويه، يبتدي يدور، يبتدي يديها بقى اللي بنقول عليه اوفيوليشن اندكشن. عارفين كلكم الكلوميد. لا تستجيب خلاص، يديها اكتر ودوز اعلى، وبعد كده يديها اوفيوليشن اندكشن مش عارف هيومن مينوبوزال جنادوتروبين، مفيش فايده. يقولوا عليهم بتوع الانفيرتيليتي دول البور ريسبوندرز، يعني ما بتستجيبش للاوفيوليشن اندكشن الفظيع اللي احنا بنعمله لها، الاوفرز مش راضيين يشتغلوا، او تستجيب وتطلع فوليكلز ومش راضيه تحمل. فبيفترض انه في مشكله في الاندوميتريوم. المشكله دي جت منين بقى؟ ايه اللي بيدور في ذهننا؟ بيدور في ذهننا ان في مشكله في البلاد سبلاي بتاع الحته بتاعت اليوترس والاوفرز دي. ودول بيبقوا الناس بعد ما طلع عرفنا من 10 12 سنه كده حاجه اسمها الثرومبوفيليا. سمعتوا عليها مش كده؟ ثرومبوزس فيليا يعني انه يعني يبقى عندها قابليه ان هيحصل لها ثرومبوزس. ودول فاكرين الفاكتور 5 لايدن والمش عارف ايه، دول ناس حوالي 3 ل 5% من البوبوليشن بيبقوا مخلوقين بجينز، عندهم جينات تخلي عندهم سسبتبيليتي انه يجي لهم دي في تي. ودول بيبقى عندهم البلاد سبلاي بور لحته اليوترس والاوفرز دي، ودول ممكن نعرفهم باننا نعمل دوبلر لليوتراين ارتري واحيانا للاوفيريان ارتري. يعني مش هخش في الحته دي بالتفصيل لان دي يعني استخدامها ان نشوف البلاد فلو بقى في السب اندوميتريوم بقى والفوليكل والحاجات دي اكاديميك شويه واستعماله قليل قوي، انما خلينا في الحته بتاعت اليوتراين ارتري دي لان هتجيلنا تاني بعد كده. فاشوف للست دي اللي لسه عايزه تحمل ومش قادره تحمل، اشوف لها البلاد فلو في اليوتراين ارتري. وناس قالت لك لو كانت الحسبه بتاعه البالسيتيليتي اندكس بتاع اليوتراين ارتري اكتر من 3، المفروض انها اقل من كده 1.8 ولا حاجه، لو طلعت 3 او اكتر يبقى الست دي غالبا عندها بور بلاد فلو لليوترس، وممكن نحسنه لها، يحسن البلاد فلو في اليوتراين ارتري. ازاي؟ يدولها حاجه تمنع ثرومبوزس. هو بيقول لك دول بيبقى عندهم مايكرو ثرومباي، بيدوا لهم كليكسين اللي هو لو موليكولار ويت هيبرين، نوع من الهيبرين يعني هيبرين، وبيستعملوه لمده مثلا 6 اسابيع، ونعيد الدوبلر تاني في اليوتراين ارتري. عاده بنلاقي ان الريزيستنس في اليوتراين ارتري قلت فعلا، وانه فعلا الموضوع ده يعني مش هو ما هوش نظري قوي، انما ليه استخدام ولو انه في حالات قليله. فاليوتراين ارتري شكل السيجنال بتاعته كده في الست اللي تكون مش حامل. خلاص؟ لو عملت دوبلر لليوتراين ارتري تطلع لي كده صوره شكلها كده، تمام؟ ده السيستوليك ديفليكشن وده الدايستوليك ديفليكشن. قبل الدايستوليك ما يبتدي هنا في نوتش، هنا بنقول عليها البري دايستوليك نوتش. تمام؟ ولا التبسيط في ناس بتقول عليها نوتش وخلاص، يعني ما فيش غيرها. ايه هي النوتش دي جايه منين؟
احنا قلنا السيستوليك ديفليكشن ده بتاع الفنتريكولار سيستول، زق البلد جامد في الاورطه، راح لكل الفروع بتاعت الاورطه بالسرعه العاليه جدا دي. ولما حصل دايستول البلد فلو ابتدى بقى مفيش قوه بتزقه، فبقى ماشي بالمومنتم، فماشي بالراحه كده، فيبتدي البلد فلو سرعته تقل. هنا على فكره الخط الاكسس ده عليه سرعه الدم، يعني هنا مثلا حتى شايفين متر بير سكند، 1 متر 1 اند هاف مش عارف ايه، تمام؟ كذا متر في الثانيه. فالسرعه بتقل. طب ايه اللي بيعمل الحته دي؟ قال لك ده الالاستيك ريكويل بتاع الاورطه. يعني ايه؟ البلاد لما بيخش في الاورطه بالقوه الجامده بتاعت الفنتريكولار سيستول، الاورطه الاستيك، فاكرين حتى في الاستيك فايبرز كتير فاكرين في الهيستولوجي، فكان بيتمط عشان الدم يعدي. ولما يحصل دايستول بقى والفنتريكلز يبطلوا يزقوا والدم اللي جواه يقل، يروح حاصل له ريكويل. استك كان ممطوط ورجع، الرجعه دي تروح عامله زي حته سيستول صغيره اللي هي دي. الرجعه بتاعت الاورطه دي من كتر ما قوتها تروح عامله كده، تروح عامله حته الديفليكشن دي. يبقى هو الحقيقه عشان بس نبقى فاهمين مع بعض ان هو ما فيش نوتش ولا حاجه. ده اللي جد اللي غريب في اليوتراين ارتري هو الحته دي. لانه لو ما كانش فيه الالاستيك ريكويل ده كان هيبقى الدايستول كله الحته الرفيعه دي عدله كده، مش كده؟ يبقى اذا هو الالاستيك ريكويل بتاع الاورطه عمل الديفليكشن ده، تمام؟ اللي خلى زي ما يكون فيه نوتش وراه. طيب حفظنا كده الحته بتاعت النوتش دي ما ننساهاش. طيب الست حملت بقى، الدكتوره ادت لها كليكسان والبلاد فلو اتحسن في اليوترس وحملت. اول ما تحمل توصل 3 اشهر كده نعمل لها داون سندروم سكريننج، وهنقوله في محاضره النهارده. ومن السكريننج بتاع الداون سندروم بنشوف البلاد فلو في بلاد فيسل اسمه الداكتس فينوزس. خلاص، ده بلاد فيسل معمول من الهيباتيك ارتري والامبلايكال فين. الهيباتيك فين والامبلايكال فين يقابلوا بعض، يروحوا عاملين حته صغيره قصيره طولها 2 3 مللي اسمها الداكتس فينوزس. الداكتس فينوزس دي معموله ازاي؟ 2 بلاد فيسلز بيجيبوا دم، 2 فينز كتير، ويدخلوه على حته اوسع منهم هما الاثنين، فيحصل فيه ايه؟ تيربيلنس. يبقى اعرف الداكتس فينوزس ازاي؟ الحته اللي فيها تيربيلنس عند الامبلايكال فين، ولما احط السيجنال عليها تطلع لي كده. ده النورمال بلاد فلو في الداكتس فينوزس. ولو انتوا فاكرين عامل زي الاكسترنال جاجولار فين، فاكرينه ايام البطنه بتاع الكاردياك الهارت فيلر ومش عارف ايه. فين هي فين بلاد فلو فين السيجنال في الفينز بتبقى معظمهم صغيرين، معظمهم شبه بعض كده. خلاص، ده كله سيستوليك، والحته دي دايستوليك. يعني ديورينج دايستول في بلاد فلو جوه الداكتس فينوزس نورمال. لو البيبي ده عنده مشكله في القلب بيبقى البلاد فلو في الدايستول ماشي في الاتجاه العكسي، نقول عليه ريفيرس، ماشي بالعكس. الكلام ده بنشوفه في البيبيهات عند 12 13 اسبوع كجزء من السكريننج بتاع الداون سندروم. يبقى الست ما بتحملش هنعمل لها يوتراين ارتري، حملت وهي 3 اشهر بنعمل لها الداكتس فينوزس مع الداون سندروم سكرين. ربنا كرمها والحمل كمل. خلي بالك احنا شاكين الست دي عندها ايه؟ ثرومبوفيليا، مش كده؟ ما كانش راضيه تخلف واليوتراين ارتري كان فيه ريزيستنس عاليه، قلنا مايكرو ثرومبوزس مش عارف ايه. فتالت حاجه دوبلر نعملها عند 22 اسبوع. نعمل ايه؟ اليوتراين ارتري تاني. انتوا فاكرين ده كان شكل اليوتراين ارتري في الست اللي مش حامل، في بري دايستوليك نوتش والريزيستنس فيه عاليه. يعني لو عملت الاس دي ريشيو والفالستيليتي اندكس والريزيستنس اندكس هتلاقيهم عاليين، والدايستوليك فلو فيه قليل. ليه؟ لان هو اليوترس اللي مش حامل ده صغير قد كده، واي شويه دم جايين من اليوتراين ارتري يكفوه. طب ولما يبقى حامل اليوترس، بريجننت يوترس، وفيه بيبي وبلاسينتا عماله تكبر والبيبي ده عايز يتغذى، يبتدي البلاد فلو
في اليوتراين ارتري يزيد لدرجه انه بيقولوا انه بيوصل في اخر الحمل ربع البلاد فلو اللي ماشي في الاورطه بيبقى رايح لليوتراين ارتري عشان يكفي البيبي واليوترس الكبير ده. طيب الدم لما يكتر في اليوتراين ارتري ايه اللي هيحصل في الريزيستنس بتاعته؟ لازم تقل، والدايستوليك فلو لازم يكتر. ديورينج الدايستوليك ريزيستنس قليله الدم عمال يمشي لقدام. تمام؟ وهنا الالاستيك ريكويل بتاع الاورطه تاثيره يختفي، لان الدم اللي ماشي كتير تقوم النطش دي تختفي. الكلام ده بيحصل امتى في الحمل؟ عند 16 ل 20 اسبوع. اشمعنى؟ عشان ده الوقت اللي بتبقى البلاسينتا خلاص اتعملت بالكامل. فاكرين السكند ويف اوف بنتريشن بتاع الكوريونيك فيلاي؟ فاكرين؟ ولا حد فاكر؟ مش مهم. البلاسينتا وهي بتعمل كوريونيك فيلاي بتخش في الاندوميتريوم مش كده؟ وبعد كده تعمل الفيرست ويف اوف كوريونيك فيلاي والسكند ويف اوف كوريونيك فيلاي. السكند ويف دي بتتعمل عند 20 اسبوع 16 ل 20 اسبوع، وهنا تبقى البلاسينتا اكتملت. والبلاسينتا كلكم عارفين انها عباره عن ايه؟ ارتيريو فينس شنط مش كده؟ يعني بتقلل الريزيستنس في الحاجات اللي جايه وراها كلها مش كده ولا ايه؟ كل الدم اللي داخل عند ناحيه البلاسينتا كده الريزيستنس بقى الدنيا مفتوحه قدامه، الارتري فاتح على الفين مش كده؟ طب مين اللي بيجيب دم للبلاسينتا؟ اليوتراين ارتري مش كده ولا ايه؟ متابعين؟ انا عمال اقول الكلام ده لان انتوا اللي هتكتبوا التقارير عشان ما حدش يقول لا اصل ماليش دعوه هو بقى دكتور لسه الدكتور لسه مش هيفهم. انت اللي هتقول له في التقرير الحكايه ايه. تمام؟ فما حدش يقول انا بزود، انا ما بزودش. تمام؟ يبقى اليوتراين ارتري بعد 16 ل 20 اسبوع المفروض البلاد فلو فيه يزيد والريزيستنس تقل والنوتش تختفي. تمام؟ فبنستنى كمان اسبوع او 2 عشان نبقى في السيف سايد متاكدين انه فعلا البلاسينتا اكتملت وان النوتش لازم تكون اختفت. لانه لو النوتش ما اختفتش يعني لو المنظر ده ما طلعش، بصوا بقى البلاد فلو في الدايستول بقى قد ايه، وبصوا النوتش ما بقتش موجود. وبديهي كده لو قسمت السيستول ده على الدايستول ده هيطلع اقل من المنظر ده مش كده؟ يبقى انا عايز في 22 اسبوع اشوف كده مفيش نوتش وده ان دايستوليك فلو كتير. لو ما حصلش الكلام ده في 22 اسبوع يعني فضل المنظر ده، اخاف من 4 حاجات يحصلوا للست دي ديورنج بريجنسي. اول حاجه مبدئيا بس ده ايه؟ ايه اللي خلى المنظر ده لسه قاعد؟ احنا قلنا اللي هيضيعه ايه؟ ان البلاسينتا اتعملت صح. يبقى البلاسينتا ما اتعملتش صح لو فضل قاعد كده. لو فضل المنظر ده قاعد يبقى في مشكله في البلاسنتيشن، بنقول عليها abnormal placentation. باختصار كده الكوريونيك فيلاي مش عارفين يخشوا في الديسيديو كويس. ليه؟ لان في الست دي عندها تندنسي للثرومبوزس، ففي مايكرو ثرومباي مش عارفه تفتح الساينسز وتخلي حواليها بلاد ساينسز كبيره عشان تغذي البيبي ده. طب لما البلاسينتا ما اتعملتش كويس تبدا مشاكل الحمل التي تنشا عن الابنورمال بلاسنتيشن. وهي ايه؟ اول حاجه البيبي ما يكبرش. مش بيبي البلاسينتا مش عارفه تغذيه، IUGR البيبي في اخر الحمل ما يكبرش، يبطل يلد. نمره 2 سيفير بريكلامسيا، الست يجي لها بريكلامسيا لان دي من مشاكل البلاسينتا، بلاسينتال ديزيز. يعني اقصد بلاسينتال ماتيرنال ديزيز ناشئ عن البلاسينتا. تمام؟ يبقى ممكن البيبي ما يكبرش، ممكن يجي لها بريكلامسيا، ممكن يحصل لها بلاسينتال ابرابشن. والبلاسينتال ابرابشن ده احد نتائج ان البلاسينتا ما اتعملتش صح. وممكن يحصل صادم انتراتراين فيتال ديث نتيجه المشاكل دي. وبالتالي لما بعمل في 22 اسبوع يوتراين ارتري دوبلر والاقيه كده او لا خلاص كل حاجه كويسه. طب ولو لقيته كده اقول لها لا، احنا عندنا بنقول عليه ده persistent pre-diastolic notch في اليوتراين ارتري.
ده يخليها عندها الريسكس اللي انا قلتهم الاربعه دول، الابرابشن والاي يو جي ار والسادن ديث والبريكلامس، سيفير بريكلامس قبل 32 او 34 اسبوع. نبتدي نعالجها، بنديلها لو دوز اسبرين بتاع الاطفال. اشمعنى؟ ها؟ انتي بليتلت اجريجيشن، مش كده؟ يمنع البليتلت، يمنع الثرومبوز. ونديها كليكسين هيبارين لحد ما تولد، يحسن النتائج، يقلل الريسك بتاع البريكلامسيا، ويقلل الريسك ان البيبي ما يكبرش، ويقلل الريسك في انتراتران فيتاليتي، ويقلل الريسك بتاع البلاسنتال ابرابشن. تمام؟ طب وخلاص نديها الدواء وتروح يعني؟ نتابعها كويس بقى، ندور على ايه؟ ناخد بالنا نقيس ضغطها كويس قوي طول الحمل، مش عارفينه هيعلى امتى، بريكلامسيا. نمرة 2 نقيس البيبي ده كل شويه كده، يعني 28 اسبوع كده نشوفه بيكبر ونعمل له دوبلر، نشوف البيبي ده بيكبر كويس ولا ما بيكبرش، مش كده ولا لا؟ تمام؟ يبقى اذا اليوتراين ارتري دوبلر اللي انت هتعرف تعمله ده لازم تقول لي، ما ينفعش تقول لي الاس بي ريشيو 3 ولا البي اي 2.5. هتقول لي ما هو دكتور النساء المفروض عارف، مش كل دكاتره النساء عارفين الكلام اللي انا بقوله ده، انا اخصائي البس عشان كده عارف الكلام. دكتور النساء جاي عارف يعني ايه يعني بريزيستنت بري دايستوليك نوتش، ندي لها هيبارين. انما ايه هي البري دايستوليك نوتش هو ما يعرفش شكلها ايه، ملوش دعوه، ما تقولوش ما يبص في الصور. عرفت ليه انا بخش في التفاصيل دي؟ عشان انت اللي هتكتب له انه عندي بريزيستنت بري دايستوليك نوتش في اليوتراين ارتري، وبعد كده هو يتصرف. تمام؟ اتفقنا؟ طيب بعد كده خلاص الحمل كمل، واحنا قلنا الست دي خايفين ان البيبي ما يكبرش، مش كده؟ اي جي ار. فبنجيبها 30 اسبوع مثلا و32 اسبوع، نقيس البيبي نشوفه بيكبر ولا ما بيكبرش، ولو لقيناه ما بيكبرش نعمل دوبلر في الامبلايكال ارتري اللي في الامبلايكال كود، وده عشان نشوف ايه المشيمه بتشتغل ازاي. وبنقول للست اصل احنا تقول لك ايه يا دكتور اللي انت بتعمله؟ تقول لك دوبلر. تقول لها يعني ايه دوبلر ده؟ تقول لها احنا بنشوف الدم الغذاء اللي جاي للبيبي صح من المشيمه، فخلاص فبنقيس البلاد فلو في الامبلايكال ارتري. طبعا واضح ان احنا بنضحك على الست. ليه؟ لان الامبلايكال ارتري ده ما بيجيبش دم من المشيمه ولا حاجه، ده الامبلايكال ارتري ده بياخد دم من البيبي للمشيمه، والامبلايكال فين هو اللي بيجيب دم من المشيمه للبيبي، مش كده؟ طب احنا بنضحك عليها عشان مش هقولها هنقعد نشرح لها الكلام ده بقى وهي بتسمع خلاص. طب احنا ايه بقى اللي بنعمله بقى؟ قلنا بنشوف البلاد فلو في الامبلايكال ارتري اللي بياخد دم من البيبي. ليه؟ هو انا عمال اقول من الصبح ان احنا في الاوبستريكس بيهمنا في البلاد فيسل الفلو ايه؟ لما بنعمل دوبلر بندور عاده على ايه؟ قلنا لا على ثرومبوزس ولا على بتاع، ولا ثرومبس ولا اوبستراكشن ولا ستينوزس ولا بتاع، احنا بندور على ريزيستنس. طيب لما يكون الامبلايكال ارتري بياخد دم من البيبي للمشيمه واقيس الريزيستنس في الامبلايكال ارتري ده الاقيها زادت، يعني ايه اللي حصل؟ ها؟ في المشيمه السكه اتقفلت قدامه، البيبي قلبه عمال يضخ دم في الامبلايكال ارتري، مش عارف يمشي ليه؟ المشيمه مش حلوه، مسدوده. تمام؟ فده يبقى طريقه اندايركت لمعرفه الريزيستنس في البلاد فيسلز اللي جوه البلاسينتا اللي ما ينفعش اسمه، يعني كلهم عباره عن بلاد ليكس وحاجات كده مش فيسلز حلوه يعني. نمره 2 انه ده ريفليكشن للفانكشن بتاع المشيمه اللي هي ريزيستنس فيها عليت دي وقفلت السكه دي قدام البلاد فلو دي، ما بتغذيش البيبي كويس، ما بتعملوش اكسجينيشن كويس ومش عارف ايه، وهي دي اللي هتعمل له اي جي ار، مش كده؟ يبقى بقيس البلاد فلو في الامبلايكال ارتري. امتى ينفع اقيسه؟ في اي وقت. اي وقت من البلاد فيسل احط دوبلر يطلع سيجنال وارقام وكل حاجه، انما انا بتكلم كلينيكال.
ينفع اقيسه؟ لان انا لو لقيت الدوبلر وحش والبلاسينتا بقت مش كويسه، ايه العلاج؟ ان انا اولد البيت او افكر في الولاده. خلاص بقى هي المشيمه بتغذي البيت مش عارفه تغذيه، البديل ايه؟ ان انا اخده انا بره واغذيه، يبقى اولده. اذا ما ينفعش او ملوش لازمه ان انا اقيس البلاد فلو في الامبلايكال ارتري قبل الايج اوف فايبيليتي اللي قلنا عليه امبارح، قبل ما ينفع انه يبقى ولاده مش ابورشن. يعني في مصر 28 اسبوع، يعني عشان اعمل امبلايكال ارتري دوبلر في 26 اسبوع ويطلع زي الزفت، طب هتعمل ايه؟ يبقى ملوش لازمه. خلاص هتلاقي دكاتره نسا تبعت لك دوبلر في 24 اسبوع، في 20 اسبوع، في 22 اسبوع. لو انت ناصح تعمل لهم ايه؟ هو بيقول لك فور دوبلر ده لو قال ها؟ نعمل له 26 لا ما 26 ما ينفعش برضه. يعني في بتاع 30 قصدي يعني تعملوا اليوتراين ارتري بما ان هو مش فاهم يعني ايه دوبلر اصلا، فاي دوبلر تعمله له هيسكت، وانت ما ضحكتش على العيانه، انت فتها برضه. ما هو اليوتراين ارتري الدوبلر طلع كويس في الوقت ده، هو ده اللي مطلوب. ولو طلع وحش هيبقى يديها بقى له دوز اسبرين خلاص. انما الدوبلر بتاع الامبلايكال ارتري يطلع زي ما يطلع، هعمل بيه ايه؟ هتعمل بيه ايه؟ فاهم؟ كويس يا دكتور مش كده؟ نعم. لو هو طلع كويس الامبلايكال ارتري خلاص طلع كويس. طب بس مالوش لازمه وطلع وحش. طب المهم لو طلع وحش، السؤال بيبقى لو طلع وحش. خلاص اللي انا عايز اقوله انه الكلينيكال ابلكيشن بتاع الدوبلر بتاع البلاسينتا ما بيبقاش نقدر ناخد عليه قرارات غير بعد الايج اوف فايبروزس. قبل كده بيبقى ماشي متشكرين الدكتور وحش. طيب العينه ليه؟ لان العينه هتسال الدكتور تقول له طب وبعدين يا دكتور؟ هو طبعا مش عارف يرد، يقول لها هنبقى نعيده تاني كمان اسبوعين. طب كنا عملناه بعد اسبوعين وخلاص، لان انا لو ولدته دلوقتي هبقى بعمل له ابورشن. تمام؟ وانا مش هعمل كده. طيب ايه بقى قصه الامبلايكال ارتري؟ احنا قلنا الامبلايكال ارتري ده السيجنال اللي طالعه من الارتري، الامبلايكال ارتري، وجنبها الامبلايكال فين، وده الامبلايكال ارتري. خلاص؟ وده الكالر فلو مابنج بتاع الارتريز الاثنين والفين جنبيهم. تمام؟ وحط لنا جيت ومش عارف ايه وطلع لنا المنظر ده. ده السيستوليك ديفليكشن وده الدايستوليك فلو. احنا قلنا انه الفيتال هارت في السيستول هيزق الدم يقوم يمشي لقدام. صح؟ ولما يحصل دايلاتيشن في الدايستول اللي بيحصل انه الفنتريكلز الريلاكسيشن بتاعهم ده كرييتس نيجاتيف بريشر، مش كده؟ ورا الدم، يعني المفروض يشفطوا لورا. فالمفروض نظريا ان الدم ديورينج دايستول يرجع لورا كده. ليه؟ لانه الفنتريكلز شفطوه بالريلاكسيشن ده، مش كده ولا ايه؟ انما ما بيحصلش ليه؟ لان الريزيستنس القليله قوي اللي قدام الدم انه يمشي لقدام يروح على البلاسينتا اقل بكتير من النيجاتيف بريشر اللي اتعمل وراه، فبيفضل نقول ايه؟ عنده بوزيتيف دايستوليك فلو. يعني حتى ديورينج الدايستول اللي معمول وراه نيجاتيف بريشر الدم لسه ماشي لقدام، في فورورد فلو للبلاد. طب ولو ريزيستنس زادت قدام الدم يبتدي بقى النيجاتيف بريشر اللي بيعمله الدايستول ده يتغلب عليه سنه سنه. سنه سنه ازاي؟ يبتدي يحصل المنظر ده، الدايستوليك فلو يبتدي يقل شويه وبعد كده يقف وبعد كده يحصل المنطقي. تمام؟ يعني نورمالي البلاد فلو كده حلو كتير في الدايستول اهو، بعد كده الريزيستنس زادت شويه يبتدي الفلو يقل، ولما الفلو يقل ايه اللي هيحصل في الارقام اللي بنقيسها الريزيستنس اندكس والبارستيليتي اندكس؟ تزيد هاي ريزيستنس. ولما الريزيستنس تزيد اكتر واكتر يبقى النيجاتيف بريشر قد اللو ريزيستنس اللي قدامه. في الدايستول الدم يقف، لا يمشي لورا ولا يمشي لقدام. بنقول عليها دي ابسنت دايستوليك فلو، ودي ملهاش ارقام، يعني مفيش رقم الريزيستنس اندكس كام والبارستيليتي اندكس كام، اسمها ابسنت دايستوليك فلو. تمام؟ ولو الريزيستنس زادت وزادت وزادت في البلاسينتا
النيجاتيف بريشر يروح ساحب الدم لورا، يحصل ريفيرس دايستوليك فلو، يمشي بالعكس. تمام؟ انا لما بطلع السيجنال بتاعت الامبلايكال ارتري وبعمل اوتو كالكيوليشن بيطلع لي زي ما انتم شايفين كميه الحسابات قد ايه. خلاص البيك سيستوليك مش عارف قد ايه، والامبلايكال دايستوليك قد ايه، والار اي اللي هي ريزيستنس اندكس قد ايه، والبي اي اللي هي البالستيليتي اندكس قد ايه، والاس دي ريشيو كمان، والتايم افريج ماكسيمم فيلوسيتي، والهارت ريت. خلاص انا اللي بيهمني منهم في ده بالذات الاثنين دول، البي اي والار اي. خلاص واحد يقول لي طب هو النورمال كام؟ ها؟ هنشوف. اقل من واحد. هنشوف. ماشي؟ انما المهم ان الارقام بتطلع لي هنا. تمام؟ طيب انا كلينيكالي بقى عشان انت هتكتب لي في الريبورت البلاسينتا دوبلر شكل اخباره ايه؟ نورمال ولا مش نورمال؟ هل ينفع تكتب لي ارقام تقول لي ان البي اي طلعت زي كده مثلا 10 يبقى من هنا البي اي 0.7 والار اي 0.5 والكلام ده؟ ينفع؟ هنشوف. ده دوبلر تاني يعني، هنا في ريديوس دايستوليك فلو، هنا ابسنت دايستوليك فلو. هنا دي باينه. ده تشارت جراف بيبين تغير الفالسيتيليتي اندكس في الامبلايكال ارتري during pregnancy ابتداء من يعني 10 اسابيع، طبعا ما حدش بيعمل لغايه 40 اسبوع. تمام؟ بصوا نزل، خليك في الخط اللي في النص هو الافريج يعني. كان حوالي 1.7 ولا حاجه، نزل لحد ما بقى تقريبا 1. إذا الجواب بتاع السؤال هو النورمال بتاع الفالسيتيليتي اندكس كام؟ حسب الست حامل في كام اسبوع. اللي نورمال في 20 اسبوع يبقى فيري اب نورمال في 38 اسبوع. مش كده؟ يعني لو طلع عن 25 اسبوع الفالسيتيليتي اندكس 1.7 هتطلع within the normal range. انما لو عند 36 37 اسبوع عملتها 1.7 تطلع very high resistance. صح؟ ليه بقول الكلام ده؟ عشان حضرتك اللي هتكتب في الريبورت الريزيستنس زادت ولا ما زادتش. طب هتعرف ازاي؟ طبعا محدش يعرف يحفظ الارقام بتاعت الاسابيع كلها، مستحيل. ولو حفظتهم النهارده هتنساهم بكره. يبقى الحل ايه؟ ها؟ تجيب التشارتس دي. تجيبها منين؟ في طريقتين سهلين عشان محدش يتركب زي ما فاكرين قلنا في البايبراتال والفيمر ومش عارف ايه زمان. نفس الفكره. التشارتس دي اي مكنه دلوقتي بتاعت الترا ساوند فيها دوبلر فيها التشارتس دي. بس بشرط انك لما تبتدي تفحص العيانه تكون دخلت في الداتا بتاعتها وانت بتكتب اسمها اللاست منسترال بيريد او هي كام اسبوع النهارده. ليه؟ عشان لما الجهاز يحسب وتقول له طلع لي الجراف يعرف يحط النقطه فين، قصاد ال 30 اسبوع ولا قصاد ال 20 ولا قصاد ال 40. لو ما كتبتش اللاست منسترال بيريد مش هتلاقي نقطه طلعت على الشارت. دي طريقه. خلاص؟ الطريقه الثانيه انك تصورهم، دول موجودين في كل كتب الالترا ساوند اللي فيها دوبلر. في الاخر في الابنديسز دول اللي بيبقوا الابندكس اللي في الاخر دول، واحده منهم فيها تشارت زي دي تصورهم وتكبرهم وتحط وتعمل عشان تكتب في التقرير امبلايكال ارتري دوبلر نورمال ولا انكريزد ريزيستنس ولا ايه الحكايه. لان انت لو وصلت للمرحله بتاعه ابسنت دايستوليك فلو او ريفرس دايستوليك فلو قلنا ما فيهاش ارقام. انما لو في المرحله دي الارقام بتلعب كتير، اللي زايد واللي قلل واللي ناقص. خلاص؟ طيب انا كاوبستريشن هعمل ايه؟ زي ما قلت طلع الدوبلر وحش هولد. انما المشكله اللي بتواجهنا ان انا مش هولد غير لما يبقى عندي ريزونبل لونج ماتيوريتي، والا هولده عشان الدوبلر وحش يموت من البري ماتيوريتي بتاعت اللونج. فلو افترضنا ناخد بلاد فيسل يمثل النص الفوقاني وبلاد فيسل يمثل النص التحتاني.
دوروا في فيسلز كتيره وانتوا عارفين طبعا ان هم استقروا دلوقتي على ان هم يشوفوا كمثال للنص الفوقاني الميدل سيريبرال ارتري، ومثال للنص التحتاني الديسندنج ثوراسيك اورتا. الميدل سيريبرال ارتري ده اشوفه ازاي؟ اجيب كروس سكشن في السكال زي ما اكون بقيس البايبراتال دايمتر، واحرك الترانسديوسر ناحيه البيز اوف ذا سكال، كاني رايح ناحيه رجلين البيبي يعني. تمام؟ واحط الكالر دوبلر مابنج بتاعي لغايه ما الاقي حاجه اسمها السيركل اوف ويلز، وبيبقى طالع منها الميدل سيريبرال ارتري في النص القداماني من السكال ناحيه العينين يعني، مش ناحيه ورا. يبقى اشوف دايره من البلاد فيسلز اسمها السيركل اوف ويلز، ده هنا انتيريور وهنا بوستيريور. الانتيريور بلاد فيسل ده اللي طالع ده اسمه الميدل سيريبرال ارتري. احط عليه السامبل جيت بتاعتي هيطلع لي سيجنال زي دي، وده من الفيسلز الجميله جدا. لو الترانسديوسر هنا الدايركشن بتاع الالترا ساوند بين ماشي كده والدايركشن بتاع البلاد ماشي كده تقريبا باراليل، الانجل بينهم زيرو، احلى حاجه واسهل حاجه في الدنيا، لا انجل كوركشن ولا بتاع. تمام؟ فبتطلع لي سيجنال واضحه كده. المفروض ان الاقي فيه دايستوليك فلو قليل وريزيستنس كبيره نورمال. لو البيبي بقى هايبوكسيك الدنيا هتتعكس، هلاقي دايستوليك فلو كتير وريزيستنس قل. باد نيوز. بنقول عليها ايه دي؟ فري ديستريبيوتد فيتال ارتيريال سيركيوليشن، يعني مرحله اوحش من ان البلاسينتا بقت وحشه، لان ممكن البلاسينتا الدوبلر يبقى وحش انما الارتيريال سيركيوليشن تبقى لسه كويسه، استنى. انما لو وصلت لمرحله ان البلاسينتا الدوبلر وحش وكمان الارتيريال سيركيوليشن وحشه، يبقى انا في مرحله اوحش، عايز اولد. ينفع 32 33 اسبوع زي بعض؟ ما ينفعش، ده لسه 29 اسبوع، عايزين نستنى حتى اسبوع تاني. ابص على الفيتال فينس سيركيوليشن. ايه المثال بتاعها؟ الداكتس فينوزس اللي شفناها في الاول. خلاص؟ اروح لها الاقيها ازاي؟ اجيب كروس سكشن في الابدومين بتاعت البيبي زي ما تكون بقيس الابدومينال سيركمفرنس، واحط الكالر دوبلر اشوف الامبلايكال فين وهو داخل الابدومين وماشي في الليفر لغايه عند اخره كده في الليفر، الاقي حته فيها اليزي، اللون ابتدى يبقى احمر وابيض واصفر وحاجات كده، تيربيد. هي دي الداكتس فينوزس. احط عليها الجيت هيطلع لي سيجنال زي دي. المفروض نورمالي تبقى كده، فيها بوزيتيف دايستوليك فلو. لو بقت كده تبقى abnormal fetal venous circulation. Fetal demise is expected within 24 to 48 hours. لما اوصل للمرحله دي البيبي هيموت في خلال يومين ثلاثه لو ما ولدتوش. طبعا دايلما بقى هعفيكم منها، الكلام ده حصل 29 اسبوع، مش قضيتك. خلاص دكتور الناس. تمام؟ يبقى في الاول بعمل الدوبلر امبلايكال ارتري، لو طلع نورمال خلاص ما تعملش الباقي. نورمال يعني ايه امبلايكال ارتري دوبلر؟ يعني ايه يا جماعه؟ يعني ريزيستنس لو. يعني ايه لو؟ يعني كام يعني؟ ايوه برافو عليك. يعني الميجرمنت اللي انا قستها طلعت within the normal range for the gestational age، حطيتها على التشارت، اقول له نورمال امبلايكال ارتري دوبلر ومفيش مانع اكتب الارقام. تمام؟ طيب طلع الامبلايكال ارتري دوبلر اب نورمال، يعني الريزيستنس طلعت higher than what you expect. غصب عنك تعمل الميدل سيريبرال ارتري وتشوف. طلع نورمال هتكتب له كده abnormal fetal او increased resistance في البلاسنتال circulation، normal fetal arterial circulation. خلاص؟ طيب طلع
الامبلايكال ارتري دوبلر وحش والميدل سيريبرال ارتري وحش. يعني ايه وحش؟ الميدل سيريبرال ارتري ايوه. يعني ايه ريديستريبيوشن؟ يعني الارقام طلعت اقل من اللي انا متوقعه. تمام؟ غصب عني اعمل الفيتال فينس سيركيوليشن، اعمل الدكتس فينوزس، ولو طلعت الدكتس فينوزس وحشه اقول له كومبرومايزد فيتال او ابنورمال فيتال فينس سيركيوليشن. خلاص يعني انت اخر مرحله هيموت البيبي بعدين. انا نطيت الحته بتاعت الديسندنج ثوراسيك اورطه لانها تحصيل حاصل. يعني ايه تحصيل؟ طبعا ايه النورمال بقى؟ ارقام بتاعت الميدل سيريبرال ارتري على حسب هي في انهي اسبوع. تمام؟ طيب نيجي للديسندنج ثوراسيك اورطه. في مشكلتين عشان كده عاده ما بنعملوش وهو تحصيل حاصل. احنا قلنا الميدل سيريبرال ارتري اسهل، سهل ان انا اعمله وفيري انديكيتد، يعني لما بيطلع النورمال بيطلع النورمال خلاص. الديسندنج ثوراسيك اورطه اولا تكنيكالي مش سهل. ليه؟ عاده البيبي بيبقى نايم كده بالعرض وانت حاطط الترانسديوسر عليه، يعني الدايركشن الفلو بتاع البلاد في الاورطه بيبقى بيربنديكولار على الالتراساوند بيم، فالانجل كوركشن بيبقى صعب. تفضل تعوج ايدك كده وتعوج ايدك كده وبرضه مفيش فايده وتعمل انجل كوركشن ومش عارف ايه. نمره اثنين، انا قلت انت بتقيس الدوبلر فين؟ في الديسندنج ثوراسيك اورطه، يعني في الحته من الاورطه اللي نازله above the diaphragm. يعني الاورطه الابدومينال الكبير اللي انت حلو اللي كل الناس شايفاه ده مش هو، انت عايز فوق الديافرام ورا الهارت بقى، في اللخبطه اللي مليانه كلر فلو ده. الهارت بيبقى عامل انترفيرنس جامد للسيجنال، لان الهارت طبعا السيجنال اللي بتبقى جايه منه اكتر بكتير، والحته دي مليانه بلاد فيسلز فاصعب ومش مش هيزود لي حاجه. انما عشان نبقى عارفين الديسندنج ثوراسيك اورطه يتصرف زي الامبلايكال ارت، يعني نورمالي بيبقى فيه بلاد فلو كتير وريزيستنس قليله، ولما يبقى فيه ريديستريبيوشن يبقى بلاد فلو فيه قليل وريزيستنس عاليه. تمام؟ انما لو ما عملتوش مش مهم، بس لازم تبقى عارف انك هتعمل امبلايكال ارتري وميدل سيريبرال ارتري ودكتس فينوس. تمام؟ يعني للاسف الحاجه اللي فيها ارقام رقم واحد ممكن يتحفظ، لانه الريزيستنس نورمالي في الثراسيك اورطه عاده ما بتتغيرش ثرو اوت بريجنس، انما ما بيتعملش فمالوش لازمه. هقف هنا بقى. الحته دي وضحت لكم؟ عرفت لما الدكتور النساء يبعت لك بيبي تعمل له دوبلر هتعمل ايه؟ وتقول له ايه؟ ما ينفعش قلنا ننقل الارقام من على الشاشه. لا تفترض ان الدكتور النساء عنده التشارتس وعنده الحاجات وعارف، لا. طالما هو بعتها لك هو غالبا او نسبه كبيره جدا من دكاتره الناس مش هيبقى عارف، لا عنده تشارتس ولا عارف ولا في دماغه الموضوع. عايز حد يقول له البلاسينتا نورمال ولا لا. خلاص؟ ودي مهمه اللي بيكتب التقرير. عشان كده انا توسعت في الحته دي من ناحيه الاوبستريكس يعني اكتر زياده عن اللزوم. في حد عايز يسال فيها حاجه؟ حد فيها حاجه؟ خلاص ده حاجات بقى ليها يعني شبه اللي فات يعني من محاضره الفيزيكس. يعني طبعا شفنا كل الكلام ده والبيز لاين والاليزم ومش عارف ايه. في بس نقطه يعني رير هتلاقوها، لو في فيتال اريثميا يعني الريجولار هارت بيتس بتاعت البيبي، الاريثميا بتلخبط الميجر. بصوا هنا السايكل الطويله دي الدايستوليك فلو فيها قل قد ايه؟ خلاص؟ والسايكل الصغيره الدايستوليك فلو يعني ملهاش حل ان انا احسب بالستريتي اندكس وريزيستنت اندكس صح، الا ان ناخد كذا سيجنال من دول عشان يبقى جايب لي حاجه المتوسط بتاع كذا واحده. انما لو لقيت اريثميا ما ينفعش تقيس واحده من دول، انت مش عارف انهي الصح دي ولا دي. فيستحسن تاخد 5 6 فيهم التاكيكارديا والبراديكارديا وتحسبها. خلاص؟ في زرار اسمه الوول فلتر او ساعات بيبقى مكتوب عليه فلتر في الجهاز الالتصاق، ما قلتوش بس عشان ايه؟ ما تلعبش فيه. لان احنا قلنا الماشينز دلوقتي كلها فيها بريسيتس لكل فيسل. فالوول فلتر ده يعني ايه؟ من اسمه كده بيشيل الايكوز اللي جايه من الوول بتاع البلاد فيسل اللي انا مش عايزها. تمام؟ فلما اقفل الوول فلتر ده قوي
بيروح قافل لي شويه كمان من الايكوز اللي جايه من البلاد فلو زي كده، يقوم يبان لك شكل السيجنال زي دي. لو طلعت لك كده طالعه لفوق وزي ما يكون تحت فاضي كده بينها وبين البيز لاين، تعرف ان الوول فلتر عايز يتغير. انما زي ما بقول لك غالبا لو انت بتقيس اورطه ودايس على زرار الاورطه مش هتلاقي المشاكل دي كتير تقابلك يعني. في بعض الحاجات بقى كلينيكالي يعني مش هرجع دماغكم بيها في الانوماليز بقى، مش مهم، هيجي معانا يعني هنقولها. في حد عايز يسال حاجه يا جماعه احنا قلناها؟ معلش الدكتور لازم ياخد حقه كده عشان ما حدش بعد كده يقول بس انا ماليش دعوه بالدكتور. لازم تكتب التقرير بالطريقه اللي انا قلتها كده، والا تبقى انت ما بتفيدش